باقا اختي حيره ما خديتيش الفرينه، اش كتسنى يا الحبيبة تاعي؟ هاد الفرينة هادي اختي راه ديال الناس الدراوش. ان شاء الله مقبلين على شهر رمضان، الله يدخلوا علينا وعليكم الصحة والسلامة. ولا بد في الطابله الرمضانية ديالنا ما يكون المسمى، البطبوط، الخبز، ولا بد ولا بد. لهذا الخوت هادي راه هاوته خاصك تاخديها. الناس اللي متبعيني راه الاغلبية خديتوها بالصحة والراحة. والناس اللي كيدخلوا عندنا جداد، اللي كينضموا للقناة، متتبعات جداد بطبيعة الحال كل نهار كيدخلوا عندنا، مرحبا بكم. لهذا كنقول لك حتى انت بغيتك اختي تستافدي من هاد الدقيق هذا، ما دايراش لي اختي اشهار، فقط كنبغيك اختي بدقيق واحد قادي لك الغرض. انت كتشوفي كنعجن بيه اختي المسمن كيجي مورق، الملوي حتى هو دقيق واحد اللي هو الفرينة، ما كنخلط معاه حتى شي حاجة. والاهم كنورقو غير بزويته. الناس اللي ما كتعشقش اختي الزبدة، نساي عليك الزبدة، نساي عليك الدقيق الابيض، نساي عليك اي محسنات، مع الفرينة بوحديتها غتقضي الغرض وغادي تاكلي خير مولانا. وكيجي اختي ناشف ناشف ناشف، انت كتشوفي، وكيجي مقرمش وتيجي محمر. الناس اللي قالك ما كيتحمرش، علاش اختي ما غيتحمرش ليك؟ كيتحمر، انت كتشوفي قدام الكاميرا وكيجي كله محلول وناشف. لهذا الخوت كنقول لكم بارطاجيو حركة explore باش كلشي يعرف هاد الفرينة. حاطه لك معلومات كثيرة وفيديوهات على هذا الخير هذا، ما عليك عاد دخلي اختي تكتشفي قناتي سعاد ام نور. 3 سنين هذه وانا كنبارطاجيها معاك، فيما كتقادا كنشريها وكنعطيك معلومات عليها. لهذا ما تبخليش علينا من ال partage، وما تبخليش علينا ايضا بالاشتراك باش يوصلك الجديد. وكثري لينا اختي من les j'aime، راها كتعاون القناة انها كتزيد القدام والفيديوهات كيطلعوا. واي سؤال الحبيبة تاعي مرحبا.